Hello hello بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كي غاديين مع الصيام؟ كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير وغاديين مزيان. جبت هنا البنات واحد البسيطلات صغيورين اللي كيجيو غزالين وتقدروا تعمروهم باش ما بغيتو، صراحة اللي متوفر عندكم. انا درت هنا البنات بريوات ديال كروفيت اللي كيجيو صراحة زوينين، لا في المذاق لا في الشكل، شكلا زعما شكلا ومضمونا كي كيقولوا. المهم هنا البنات عندي عطريه ديال شوية ديال عطريه الحوت، شوية تحميره، شوية مليحة، بزار، خرقوم، ثومه بودره. المهم نتوما ديروا في العطريه اللي بغيتو، هذه هي العطريه اللي كندير في الحوت انايا. عندي البنات هنايا شوية ديال الثومه محكوكه والربيع، قزبور ومعدنوس. عندي هنا معلقه ديال الهريسه وحامض مصير مقطع، وعندي هنا البنات الفطر او شامبينيون معلب. عندي هنايا نص كيلو ديال الكروفيت منقي. عندي هنا البنات ستار ديال الحامض، خلط الحامض. عندي هنايا صوص ديال الصوجا. هادشي اللي غادي نحتاج في هاد العمارة. وغنحتاج معاه البنات سميتو هو الشعرية الصينية، غير هو خليتها تترقد في الماء سخون. المهم هنا غندير البنات ديك العطريه كاملة، غنجيب واحد الجبانيه غنخلط هذيك العطريه، حيت العطريه هي الاولى اللي خاصها تخلط. انا normalement كنخلطها في ال Moulinex، ولكن خلطتها غير بيديا هكا باش داك الربيع ما يذوبش ليا في ال Moulinex. المهم صافي البنات، درت ديك العطريه بحال هكا، وكتزيدوا على داك القزبور ومعدنوس وشوية الثومه. المهم اللي كتعجبو شي حاجة يديرها. هنا البنات ما كانش متوفر عندي الحامض، داكشي علاش درت الخل ديال الحامض، وراه كاين المذاق ديالو حامض، يعني بحال الحامض. الا كان عندكم نتوما الحامض استعملوا غير الحامض بلا داك الخلط الحامض. هنا البنات زدت زيت بلديه عفوا، وغادي نزيد تقريبا واحد 3 المعالق ولا 4 ديال الزيت البلدية صافي. وغنزيد لها البنات شوية ديال الماء اللي ماشي بزاف، واحد شوية باش تجيني هكا جارية ما تجينيش خاطره، باش نطيب بها اي حاجة كتعلق. يعني نتوما راه البنات هاد العطريه راه تقدروا تستعملوها حتى في الصدر ديال الدجاج، كتجي بحال دايرين الحوت وبحال دايرين الكروفيت، كتجي صراحة في المذاق ديالها خطيرة بزاف وزوينه. هنا كديروا في المقيله شوية ديال الزبدة ولا شوية الزيت اللي بغيتو نتوما على حسب المذاق اللي بغيتو، حيت الزبدة كتجي مع الحوت يعني كتجي في المذاق زوينة. هنا البنات من بعد ما شحرت شوية ديال الزبيده مع هذيك العطريه، كديروا الكروفيت هو الاول كيطيب مزيان في هذيك العطريه، وصراحة كتعطي واحد الريحة زوينة. انا كنطيب وريحتها زوينة بزاف. هنايا راه كنخلي الكروفيت، حيت الكروفيت راه غير بالصهد كيطيب، يعني راه دغيا في رمشه عين خليته غير شوية دغيا طاب ليا الكروفيت، وكيعطي داك اللون زوين ديال ديك العطريه ومذاقها بالاخص. راكم عارفين نتوما بودره وداكشي، المهم مقادير اللي كيعطيو واحد المذاق زوين بزاف. صافي البنات هنايا غادي نهز الكروفيت غير كيصهد شوية كنحيدو، خاصو غير يصهد. المهم هاد الطريقة الا كان عندكم الحوت بزاف كل تشحيره غديروا فيها معلقه ديال هاد العطريه. انا عندي غير الكروفيت بوحدو، تقدروا ديروا كروفيت مع الصدر ديال الدجاج حتى هو راه كيجي زوين، كتخلطوهم بجوج. المهم هنا ندير شامبينيون تشحر حتى هو في ديك العطريه. اي حاجة غديروها في ديك الحشوه خاصها تشحر بحال هكا. الشامبينيون تا هو غنشحروه، وإلا كان شامبينيون طري كيكون احسن. انا كنشري شامبينيون طري، ولكن اللي ما تيخلينيش نشريها البنات اللي هو ما كيقدرش يطول في الثلاجة دغيا كيخسر ليا يعني، وما تقدريش تشري حبه ولا جوج، يعني ما كيعطيك فيهم والو. داكشي علاش كنفضل البنات نشد شامبينيون معلب ونشحرو صافي. هنا غنشحر حتى ديك الشعرية الصينية البنات، باش من ضروري خاصها تشحر باش حتى هي يكون فيها داك اللون ديال التشحار واللون ديال يكون فيها اللون ديال ديك العطريه، ما تكونش بيضة. حتى هي كنشدها هكا كنشحرها هكاك باش يكون فيها واحد المذاق اللي زوين، وفعلا جا فيها مذاق زوين بزاف بزاف، واحد المذاق والله البنات حتى خطير صراحة. هاد البسيطلات الصغيورين جاو مذاق واعر. المهم هنا عطى داك اللون ديك العطريه بحال هكاك صفرا. كاين اللي كتعجبو العمارة تكون حمراء، انا ما تعجبنيش عمارة حمراء. صافي البنات ديك الشعرية الصينية كنخوي عليها داك الشامبينيون، كنخوي عليها داك عفوا شامبينيون، كنخوي عليها الشامبينيون هو الكروفيت، كنزيد عليها الهريسه، كنزيد عليها حامض مصير. نتوما راه تقدروا تزيدوا اي حاجة. انا كنزيد هنا شوية ديال الصوجا، حيت الصوجا ما كنطيبهاش، ما خاصهاش تشحر وما خاصنيش نديرها مع العطريه. صافي نتوما البنات ديروا اللي بغيتو. نزيد شوية قزبر ومعدنوس هكا طريين. واللي كتعجبو شي حاجة مذاق ديالها يديرها في هاد العمارة. يعني ماشي ضروري ديري العمارة انت اللي بغيتي، انا غير طريقه عجبتني شاركتها معكم وصافي، يعني ماشي ضروري ديري اي حاجة درتها انايا. صافي خلطت بيديا، ما نقدرش نخلط البنات ب spatule ولا العود، نخلط باش يدخل داك. ملي كتخلطي بيدك كيدخل البنات هذاك القمرون في كيف ما قلت لكم البنات، القمرون كيدخل لكم في الشعرية ملي كتخلطوا. المهم زدت عليها انا واحد شوية ديال الفرماج احمر مبشور، تقدروا ديروا موتزاريلا، انا درت فرماج احمر حيت كيعطي واحد المذاق اللي زوين. صافي هنا البنات انا راه نسيت باللي راه بديت بسيطلات، وكنت كيسحابني واش الكاميرا دايزه، كيسحابني البنات واش الكاميرا دايزه، وانا راه لقيت الكاميرا، لقيت راسي كاع ما كنصور. المهم البنات في الاول كنت درت هذوك البسيطلات اللي عاديين اللي كديري بسيطلات عاديين، وانا نتفكر الطريقة ديال الورده. تفكرت البنات هذيك الطريقة ديال الورده، واخا هي جاتني صعيبة في اللويان لانه الورقة صغيرة، هي كدار في الورقة اللي كتكون كبيرة، ما تدارش في هاد الورقة الصغيرة. صراحة عمرني ما درتها في الورقة الصغيرة، انا موالفه الا بغيت ندير هاد الطريقة ديال الورده كنديرها في الورقة اللي كتكون كبيرة. المهم معليش حاولت معاها صراحة، ومن الاحسن الا كنتو غتلصقوا لصقوا بالصفر د البيض. انا لصقت بالدقيق والماء، ولكن ما كتلصقش مزيان، ماشي بحال الصفر البيض. انا الصفر البيض كيلصق ليا، كيلصقها ليا مزيان. المهم هنايا البنات درت شوية ديال الزيت مع شوية ديال التحميره ولا شوية ديال التحميره ولا هذا الحار، المهم كل واحد وشنو كيبغي. مرة كندير شوية ديال التحميره، مرة كندير شوية ديال الهريسه، غير حيت انا درت الهريسه برا بزاف ما بغيتش نعاود عاوتاني نديرها من الداخل، زعما عفوا درتها من الداخل ما بغيتش نعاود نديرها من برا، حيت الا درتها من جوج جوايه غتجي حارة بزاف. صافي هنا البنات راه كنعمر، راكم عارفين شفتوا اللويه كيفاش دايرة، كتجمعوها كتزيروها شوية بحال غادي ديروا شي كموسه، وكتجمعوا دوك الوريضات صافي، وكديروا لهم الدقيق من التحت، ولا كيف ما قلت لكم انا ما ديروش الدقيق البنات، ديروا صفر ديال البيض، حيت الصفر ديال البيض كيجمعها بالزربه. المهم صفر ديال البيض كيخليها دغيا تجمع. صافي البنات هنا من بعد ما ساليتهم كاملين، ها نتوما كيف كيجيو محمرين ومقرملين. عرفتي والله واخا نشكرهم لكم البنات حتى الصباح ما غاديش نوفي الحق ديالهم، حيت كيجي مذاقهم زوين والتقرميله ديالهم. هادو اللي درت simple حتى هما تقدروا تذوقوهم من الفوق غير بالفرماج، ولا تذوقوهم هكا سميتو هوايا بالحامض. المهم اللي بغيتو، هاكي الا جاي عندكم شي واحد ولا بغيتو تدوهم معاكم شي واحد، تحمروا بهكا بهم وجهكم. صافي البنات هنا انا كنزوقهم هكا بال fromage râpé من الفوق، وكندير عليهم هكا واحد الطريف ديال الحامض. نتوما تقدروا ديروا اللي بغيتو. ومن بعد البنات كنرش عليهم شوية ديال ال pavon، وتقدروا ترشوا عليهم اللي بغيتو هكا شوية الزعتر ولا هكا اللي بغيتو. انا كندير شوية ديال ال pavon، وكيجيو واعرين لا مذاقا لا شكيل ديالهم، لا في المذاق ديالهم لا في المنظر ديالهم صراحة، شكلا ومضمونا. شوفوا البنات راه كنقيسهم هكا، شوفوا كيفاش كيمقرملين دغيا كتقيسهم تيطرطقوا، والورقة ديالهم مقرمله بزاف بزاف بزاف، كيجيو رائعين والله ما نكذب عليكم الا كيجيو في الشكل ديالهم خطيرين. تقدري تحطيهم هكا ولا تديهم معاك عند شي حد، يعني كيحمروا لك الوجه. وكنتمنى من الله يعجبوكم البنات، وما تبخلوش عليا ب les likes وب les commentaire ات، شي commentaire ات زوينين، وقولوا لي كيفاش جاكم الشكل ديال البسيطلات ديالي اللي شاركت معاكم. وكنتمنى من الله يعجبوكم بزاف ماشي شوية، وتجربوهم بالاخص هاد التشكيلات ديال الورده. صافي البنات هنا درت معاهم شوية ديال شاطت ليا شوية الورقة، وما بغيتش ندير بزاف ديال البسيطلات، ورديتهم بريوات. صافي ودرت لهم شوية د الحامض من الفوق، حتى دوك البريوات البنات راه جاو زوينين بزاف حتى هما، لا في المنظر لا في سميتو. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.